السلام عليكم. في العراق عام 2014 حصلت مجزرة خيالية يسمونها مجزرة سبايكر. في البداية شنو معنات سبايكر؟ سبايكر اسم طيار أمريكي حصلت تبادل إطلاق النار بين طيارتين، طيارة عراقية وطيارة أمريكية. الأمريكية F-16 يقودها اللي هو الأمريكي، هذا الضابط الأمريكي سبايكر، واللي كان يقود الطائرة العراقية ينقال زهير التميمي عقيد. زهير التميمي هذا من أشهر الطيارين الحربيين في العراق، وقدر إنه يسقط هالطائرة هذه. طبعا انقلبت الدنيا بأمريكا، الحين يدورون على جثة الطيار الأمريكي، ما هم عارفين أصلا وين راحت، موقع الطيارة ما هم عارفين كذلك وين طاحت. فصارت مناوشات وصارت مراسلات بينهم، ووافقوا السلطات العراقية أيامها في التسعينات الكلام هذا أن يرسلون أمريكا وفد أو طاقم البحث عن الطائرة الأمريكية F-16 وكذلك على جثة الطيار الأمريكي سبايكر. قعدوا تقريبا فوق 10 سنوات يبحثون ليه 2002 ما عثروا على الجثة. اعثروا فعلا على حطام الطائرة، لكن الجثة قالوا ممكن ان الذيابة كلتها لأن الطيارة طاحت في البر، أو أن حصل شيء، يعني ما عثروا على شيء. فتخليدا لذكرى سبايكر هذا سموا قاعدة أمريكية كانت موجودة في العراق، هذه في محافظة صلاح الدين، سموها باسم سبايكر. القاعدة محصنة تحصين خيالي، لكن تعرفون في 2014 انسحبت القوات الأمريكية من العراق، فسلمت السلطات العراقية القاعدة، حولوها إلى كلية تدريب للأفراد العسكريين والضباط وما إلى ذلك. العراق كان محتاج لمجموعة كبيرة من المجندين من المتطوعين علشان يدربهم على حمل السلاح، بما أنها كانت في بداية دخول داعش على العراق. لعنة الله على داعش وعلى كل شخص دعم داعش أو أيد داعش، لأنهم صراحة كانت يعني لعبة كبيرة جدا راح ضحاياها كثير من الناس الأبرياء. مالكم بالطويلة، فعلا حولوها إلى كلية والتحقوا فيها ذاك الوقت 1700 عسكري متطوع، شباب صغار أعمارهم 18 19 سنة 20 سنة في داخل هالكلية هذه. وتعرفون الكليات العسكرية ما يكون فيها ضباط كثير يعني أو مسؤولين، يكون عدد 4-5 أشخاص 10 أشخاص من الضباط وعندهم سلاح، أما الباقي هم متدربين ما عندهم سلاح. وإذا في سلاح في الكلية هذه يكون السلاح الخفيف، ما هو سلاح للحرب. ذاك الوقت كذلك استطاعوا داعش أنهم يدخلون على صلاح الدين، محافظة صلاح الدين، وسيطروا عليها. وصل الخبر حق القاعدة اللي هي سبايكر اللي تم تحويلها إلى كلية للشرطة، عرفوا بالسالفة. ووصلهم كذلك أن داعش وصلوا وحاصروا قاعدة سبايكر. طبعا موجودين داخل 1700 متطوع متدربين من الشباب الصغار، ومسؤولينهم قليل. فالشباب الصغار هذول خافوا، قالوا ما يصير، يعني احنا تو يعني بسم الله ما تدربنا ولا لنا علاقة في العسكرية، فليش يعني نموت احنا كذي هباء منثورة؟ ما يصير. فصارت يعني مثل مظاهرة داخل الكلية. المسؤولين والضباط قعدوا يترجونهم، يا جماعة خلكم قاعدين، والله إذا طلعتم برا هالدواعش هذول راح يقتلونكم. طبعا 1700 طالب على 10 ضباط مسؤولين
مستحيل يقدرون يسيطرون عليهم. مني منك قالوا احنا ما لنا علاقة، نبي نطلع ونسلم نفسنا، احنا ما لنا علاقة ولا هاجمناهم ولا حاربناهم. بالفعل أول ما طلعوا من بوابة الكلية داعش كانوا ينتظرونهم. داعش متجهزين بأقوى الأسلحة والمعدات وأعدادهم الهائلة، وانتم عارفين داعش ما طلعوا من الأرض، لا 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 لا، العملية منظمة، حسبي الله ونعم الوكيل. المهم داعش أرسلوا وفد من عندهم علشان يتفاوضون مع الطلبة عند باب الكلية. قالوا حق الطلبة يبا احنا ما نبيكم ولا نستهدفكم، احنا نبي بس المسؤولين هذول الموجودين تقريبا عددهم 10، وانتم راح نحطكم الحين في الشاحنات ونطلعكم برا محافظة صلاح الدين، وكل واحد بعدين يروح له، هلا احنا ما نبي منكم شيء. قالوا اوكي. استسلموا 1700 طالب، وفعلا حملوهم في الشاحنات واعتقلوا الضباط. الشاحنات اول ما تحركت، طبعا عشرات الشاحنات، كل شاحنة راحت في جهة، اللي راح يمين واللي راح يسار واللي راح شرق واللي راح غرب. طبعا استغربوا الطلبة، يعني ليش كل شاحنة أخذت طريق مختلف عن الثانية؟ قالوا أهم شيء إن نطلع برا هالموضوع. لكن داعش كانت لهم خطة. لما فرقوا هالطلبة على الشاحنات علشان ما يتجمعون يصيرون قوة ويقدرون يسيطرون عليهم، كل شاحنة كان فيها 4 مسلحين من داعش، وخذوا مجموعة من الطلاب وراحوا في هالبر، وكانوا محددين ساعة الصفر أن يتم تصفية 1700 طالب، وفعلا هذا اللي حصل. كانت مجزرة بشعة تسجل في التاريخ. ايش ذنبهم هذول؟ أعمارهم 18 و19 و20 سنة. القصة مو هني، وإلى الآن ما بديت قصة الليلة أصلا. قصة تتكلم ما بعد تصفية 1700 شاب اللي قدروا يهربون من 1700 7 أشخاص فقط. هذول كانوا من ضمن أحد الشاحنات اللي راحت فيها البر، ولما نزلوهم علشان يعدمونهم كما هو المتفق ويحرقون جثثهم يرمونهم في أحد الحفر، قدروا 7 من هالطلبة أنهم يركضون ينحاشون من الموقع. طبعا تم مطاردتهم، وكانت التعليمات عند داعش إن ما يفلت ولا واحد من اللي كانوا داخل الكلية العسكرية. ليش؟ علشان لا يكشف ويقول لهم قصة هالمجزرة. فكانوا حريصين، يعني حين ذبحوا 1707 يخربون شغلهم. فلما سمعوا قيادات داعش ان في 7 هربوا، اقلبوا الدنيا، قالوا هذول لازم ما يعيشون. 7 وين راحوا؟ قاموا يركضون خلاص، وتعرفون حلاوة الروح، قاموا يركضون في هالبران وهالمزارع لين وصلوا إلى أحد المناطق ينقال لها ناحية العلم، تبع كذلك محافظة صلاح الدين إداريا طبعا. لكن ما قدروا يروحون إلى هالمنطقة هذه لأنه يفصل بينهم وبينها نهر، وكان النهر يعني عميق ومسافة كبيرة، ما قدروا يجتازونه، وكانوا خايفين وجوعانين وحالتهم خلاص. عارفين انتم داعش ما يرحمون، الله لا يرحمهم. قال لهم واحد من هال7، قال لهم شوفوا بناحية العلم أنا عرف لي صديق. قالوا له يا ابن الحلال أنت متأكد منه تثق فيه؟ قال اي نعم أثق فيه وهذا صديقي عمر وكذا. قالوا له انتبه، ترى إذا طلع من الناس المتعاونين ولا شيء احنا راح نموت، انت عارف داعش قالب الدنيا حين علينا. قال لا لا لا، أهل ناحية العلم أنا أعرفهم من ناس الأجاويد وهذا من بينهم،
مستحيل هذول يدخل عليهم الدخيل ما يخلونه. قالوا اتصل فيه، توكل على الله، ما في حل ثاني أصلا. بالفعل قام واتصل عليه. هذا شو اسم الولد؟ اسمه قصي. قصي هذا عايش مع أبوه وأمه وأخوه أصغر منه وأخته. اتصل عليه هالشخص هذا: شلونك يا قصي، شو الأخبار، عرفتني أنا فلان؟ ونعم حياك الله، شلونك، شو الأخبار؟ قال له: يا قصي أنا بيك تساعدني. قال له: ايش فيك، عسى ما شر؟ قال له: أنا معي 6 أشخاص، إحنا اللي هربنا من أكاديمية الشرطة اللي هي سبايكر، وداعش قالبين الدنيا علينا، فالله يخليك شوف لي طريقة تساعدني فيها، إحنا ترى طرف النهر ما نقدر نجيكم لأن ما إحنا قادرين نعدي النهر. قال له: الحمد لله إنك اتصلت علي يا ابن الحلال، داعش طبوا علينا وسيطروا على ناحية العلم كلها، لا وأبوي توفى لأنه كان من بين الأشخاص اللي قاومهم. قال: لا حول ولا قوة إلا بالله، لا تجون، ترى داعش بكل مكان، إن صادوكم راح يقتلونكم، ترى قالبين الدنيا يدورون على 7 أشخاص وانت الظاهر اللي من هالسالفة هذه. قال: اي والله أنا، استر علي. قال: الله يستر عليكم ويسهل عليكم. سكر التليفون. قصي كانت أمه واقفة جنبه. أم قصي اسمها طوعة. قالت له: شنو كان يبي منك؟ قال لها: والله يمه قال لي انهم هربانين وانهم بعد هالنهر هذا اللي بيننا وبينهم، يبي يجون يتخبون عندي، وانا قلت له لا تجي لان داعش موجودين. قالت له: قسما بالله لا انت ولدي ولا انا اعرفك اذا ما تروح وتجيبهم لي البيت. قال: يما تكلمين جد؟ قالت: اقسم بالله لا اتبرى منك. انصدم. قال لها: يما والله داعش يقتلوني. قالت: يقتلونك ولا ما يقتلونك؟ انت حاول، وان قتلوك انت في ذمة الله شهيد، وان الله سهل عليك وجبت ربعك فانت ولدي ومن ظهر رجال وترد حق ابوك اللي مات. الولد يعني احتار. وتعرفون ترى الموقف يخوف، يعني داعش كانوا يحرقون الاوادم، داعش يقتلون حتى الاطفال والنساء، يعني مو جايه على احد ولا رادين على احد، وانتم عارفين. يعني حطوا نفسكم موقف قصي، شو يسوي؟ خلاص موت. قالها: يما شلون يعني، شو اسوي؟ قالت: تروح تركب السياره وتاخذ معاك اختك، علشان اذا شافوك بالطريق وهم هذول داعش لا شافوا معاك حريم ممكن انه يطوفونك، او انك تموه لهم، ما يعرفون يعني واحد معاه مرة مستحيل يكون معاه الناس الهاربة يعني. قال: حاضر. وفعلا يركب السيارة مع اخته ويروح للنهر ويخلي اخته بالسيارة. قالها: انتظريني لين اجي. وخذ منها القوارب اللي يسمونها مشفوح هذا، ويطلع فيه لين عد النهر وراح حق ربعه. لقاهم الى الان منتظرينه، ما عندهم مكان اصلا يروحون. يا هلا يا مرحبا شلونك؟ ليش جيت يا قصي؟ قال: قسم بالله امي حالفه حلف اذا ما تجي لا تبرى مني. قال له: جزاك الله خير. قال: لا تشيلون هم، ان شاء الله الامور بخير، امشوا معي. الحين هذا المشفوح او القارب هذا ما يشيل 5 أشخاص 6 أشخاص، عارفينه هذا بدون مجداف، هذا اللي يدزونه في العصا، يعني اللي دائما تشوفونها بالاهوار، تشوفونها بالانهر كذا. المهم قال لهم اركبوا. يوم جو يركبون حتى السابع مو قادر يشيلهم. قام قصي وقال لهم: يبا انا اعرف اسبح، خلكم راكبين في المشفوح هذا القارب وانا اتسبح وانا ماسك بطرف القارب. وفعلا لين قدر يعدي النهر ونزلهم ركبهم في السيارة، والله ستر عليهم لين دخلهم في بيته. تلقتهم طوعة أم قصي اللي عن 1000 رجال: يا هلا بعيالي، يا هلا، تخبوا مالكم شغل. جابت لهم من هالخير، اكلوا واشربوا ولا تشيلون هم، لين رب العالمين يحررنا من داعش وربعهم. وقعدوا في حماية أم قصي وولدها قصي تقريبا 17 يوم،
وصل خبر للدواعش أن ال7 أشخاص اللي هربوا من القاعدة موجودين في منطقة ناحية العلم. شايفينهم أشخاص، يعني أن في 7 تقريبا عدوا هالنهر هذا في اليوم الفلاني، بس وين راحوا ما يدرون. اقلبوا الدواعش الدنيا في ناحية العلم، بيت بيت يدخلونه، لين جو على بيت أم قصي. مدخلتهم أم قصي في غرفة. يوم دخلوا عليهم الدواعش تلقتهم: هلا يما شنو امر وش بغيتوا؟ قال احنا ندور على 7 اللي هربانين ومن كلام هذا. قالت لا ما في احد. قال احنا بنفتش يا حجيه. المهم فعلا فتشوا اول غرفه، ثاني غرفه، ثالث غرفه. يوم جو على الغرفه الرابعه اللي فيها ال7 اشخاص، وقفت لهم ام قصي قالت لهم: ما تدخلون هالغرفه على جثتي. قالوا لها: ليش؟ اكيد خايفه مخبيتهم داخل. قالت: لا يا جماعه، اللي داخل بنتي، ما يصير تدخلون عليها وبنت صغيره وكذا. قال: اوكي، طق الباب خل تطلع بنتك عشان تاكد. قالت: لحظه شوي. وتطق الباب ولا هي ام قصي ذهينه. يوم دخلت ال7 اشخاص دخلت بنتها معاهم وقالت لها: خليك عند الباب، اول ما اطق الباب اطلعي يشوفونك. فيقول مستحيل بنت موجوده داخل ومعاها 7 اشخاص. وفعلا طقت الباب وطلعت بنتها: هلا يمه، ولا هذول الدواعش شافوها اتركوهم مشوا، قالوا الظاهر مو موجودين. وهني انقذتهم. طبعا الوضع صاير رعب، يدورون على ال7 باي طريقه، لان هذول اللي فعلا راح يفضحون الدنيا، وهم فعلا اللي فضحوا الدنيا وكشفوا قصه مجزره سبايكر. فكرت ام قصي موضوع ثاني: شلون تقدر تطلعهم من ناحيه العلم؟ الدواعش مو راضين يهدون هالمنطقه هذه، لانهم عارفين ال7 موجودين داخل هالمنطقه، وين مو عارفين. قامت ام قصي وكلمت واحد من جماعتها علشان يسوي بطاقات مزوره لل7 اشخاص ويسجلهم انهم هذول طلبه في جامعه الموصل. وفعلا جابت لهم البطايق وقالت حق ولدها: روح جيب لي باص من النوع هذا اللي ياخذ 10 اشخاص. وركبت 7 الشباب في الباص، وكل واحد معاه بطاقه انه طالب. وركبت ام قصي وبنتها وولدها قصي وولدها كذلك الثاني اللي يسوق الباص، ومشوا فيها الطريق. قدروا يعدون 5 نقاط تفتيش للدواعش بدون ما ينتبهون إلا آخر نقطة. صارت كارثة صغيرونة. صار قام يدقق هذا الداعشي على البطاقات، سحب بطاقات ال7 أشخاص كلهم مكتوبين طلبة. قام يسألهم، سأل واحد فيهم قال له: أنت طالب صح؟ قال: إيه. قال له: أي جامعة؟ الولد هذا من الخوف وكذا لما خذ بطاقة الطالب ما قراها ولا انتبه انه مكتوب عليها انها جامعة الموصل. طبعا ام قصي تطالع الموقف وخايفة، فقال له: انت اي جامعة؟ طالب في اي جامعة؟ الولد شوي سكت وخايف. فتصرفت ام قصي تصرف كالعادة، تصرف رجولي. قامت وضربت راسها في طرف باب الباص وقامت تنزف دم. بنتها قامت تلطم وتصارخ وعيالها يلتمون، وسوت نفسها انه مغمى عليها. انتبهوا هذول العساكر اللي هم ملوت داعش: ايش فيها هذه؟ قالوا: هذه مريضة وقامت تنزف وكذا، الله يخليك بسرعة علشان نبي نلحق عليها نوديها مستشفى. فهني يعني خربطت باله هذا الداعشي وفعلا تركهم. وهني قدرت ام قصي انها تنقذ 7 رجال من المتدربين في قاعدة سبايكر اللي حصلت فيها المجزرة الخيالية المعروفة في العراق، مجزرة سبايكر. هذه كانت نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.